السلام عليكم ورحمة الله تعالى أعزائنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم بوصفة لهذا اليوم وهو الطاجين. الكل يعلم كيفية تحضير الطاجين. اليوم سنحضر طاجين بطريقة سهلة، وهي طاجين بأفخاذ ديال الدجاج والبصل والزبيب كما تلاحظون في الصورة. هذه هي الوصفة النهائية. الآن نمر إلى كيفية تحضير هذه الوصفة. أولا، قبل أن نحضر هذه الوصفة نحتاج إلى المقادير: 1 كيلو جرام من أفخاذ الدجاج، 3 بصلات مقطعة شرائح، كأس من الزيت وزيت المائدة. والتوابل كذلك نحتاج ملح، إبزار، خرقوم وسكنجبير والقرفة وثوم مفروم، وكذلك قزبر ومعدونس مفرومين، و3 بيضات مسلوقتين للتزيين كما تلاحظون في الصورة. الآن نمر إلى طريقة التحضير وهي سهلة كما يعلم الجميع. نحتاج طاجين طيني، نضع بصلتين متقطعتين شرائح، ثم نضيف أفخاذ الدجاج ونضع فوقها بصلة مفرومة، ثم نضيف التوابل حسب الذوق والثوم المفروم كذلك، وزيت المائدة، ونضع الطاجين فوق نار هادئة ليطهو، لأن الطاجين الطيني يحتاج نار تكون هادئة باش كيطيب داك الشيء على حقه وطريقه كما كنقولوا حنا كمغاربة. عندما تطهو أفخاذ الدجاج نضيف الزبيب ونضعه فوق البصل ونتركه الكل يطهو على نار هادئة كما قلنا. وحين ينضج الطاجين نزينه بالبيض المسلوق الذي سلقناه والمقطع إلى نصفين. ودمتم في رعاية الله وبالصحة والراحة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم وصفات أخرى جديدة إن شاء الله. إلى اللقاء.